تبقى لسه بتتحرك، فالراجل الفهمي بيحاول يمسك نفسه بس في الآخر مش بيستحمل ويستفرغ قدامه، فالزومبي اللي حواليه بيلمحوه ياخدوا بالهم منه، بيهجموا عليه بوحشية وبيحاول يقاوم بس على الفاضي. في الناحية التانية الراجل التمثال بيشوف صاحبه وهو بيتقطع فبيبكي عليه، وفي الوقت اللي الزومبي بيكونوا مشغولين فيه تقطيع زميله بيقرر يستغل الفرصة ويهرب. فعلا بيستجمع شجاعته ويقول لنفسه إن هو مش هيتقتل على إيد الزومبي الأنجاز دول، وإن هو مش هيموت النهاردة. فبينط من على السلم اللي واقف عليه ورجله بتتني فبيصرخ من الوجع ويلفت انتباه كل الزومبي اللي حواليه. طبعا أول ما بياخدوا بالهم يروح وراه ويمشي على رجليه المكسورة ويستند على العصاية بتاعته ويدخل من شوارع مختلفة، والزومبي بيبقوا وراه وبيلف في الشوارع علشان يشتت انتباههم ويستخبى تحت سلم عمارة، وخطته بتنجح ويفرح إن هو ضحك عليهم وخدعهم، ويقعد يرقص على أسلوب الرجل الآلي. بس هو بيلف يلاحظ إن اللي عمله ده لفت انتباه مجموعة جديدة وأكبر من الزومبي، وإنه مستحيل يقدر يهرب منهم، ويخلص الفيلم على كده. ولو عجبكم الفيلم